بكم في حلحل ميديا 68. هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع. ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة. Welcome to Halhal Media 68. Here we share our policy with full clarity and transparency, with complete commitment to respect and providing useful and safe content for everyone. Don't forget to follow us and subscribe to the channel. طائري يشدو ربيعا في تراتي سماكي وأنادي يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا وردة يا عاشقها أحبتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملومي ذا بيان رياض لنا أرما ويكا منقصاص إنا ويكا معبل إنا كنبرا نخل بقوله كنبلا نخل زيا أرما زيا جرين ريفولوشن تبعال مالتي إذا جرين ريفولوشن كابيا تبقيسان تلنا أبزي كربا أوان كوينو ب أبونا آدم أبونا الشيخ آدم شعبان بقول استلع عليه إيو إذا خا أب سلمة الفطرة دي كونه كسب أباي تاوردنا واقع هنكفلو لنا كاب زبل استبقسي حجي أبزي ميديا بزح كنعزب كأنينا يعني كنطاها بزح ريتاتاتو معها كلهم أفتي مجمريا جن قرب تهويكم مالتي انت عشان كون جبرنا رنا قرب سي ريلنا كنحسبنا رنا زبل ريتو هي بنيره أبزي حال ميديا مالتي حجي كنت راقو حكي حيش كم ديك سبات كل جزء كم معالتنا معالت زكاير سبات كم حسابات مستي زما ما كان داخلك بتي زطعنك بتي نعخا كم حكى زخال الحسابات اندا غير كهتخيد اب حنت حسابات تنبرنا خيخون دابر من البت حساب ما تكل كله كخيد جين كونه ابو بزيادة نتحسب كانت متكل كذا بنجارات انتريخا قدناها كالصعوبة مالتي حجي ذا جرين ريفولوشن تبل ولا سما كمزي سبات كنا وسبات كنا أسوا ولا يخالون بر عبي وساني زو سدو من إسياتهم نزخا حكي حيش أتا حنت مذكر كوم زراخوا نحنا نفسنا كي كأرنا نخالقت كنكون عين خيلنا نحنا في اللي أقات يقوله سلزي مجمع رأز حبر السم مسلم عند حقنا تسير له سلزي عند حقنا مستكرنا مستمدك هجرنا يحواتنا لما الطاولة وكفلنا كان السوا معنا خيل حجيكن ما بقسنا نحنا عند حقنا أبقالسي 3 عام زحلفي يكون عبد 3 4 عام توتالي لعلي 6 عامس استهل زيت دهقنا حبر السبينا سلازي نفسنا الرئمو نفسنا نفتش دهري مستم دك حجرنا دما كفلنا كان الردادة زين خلو أبنتي يلن إلى مستوقسو من أسياد أنا يدقفه إذا حرق دما ويكا إذا منقصع دما نايمن أسيادي نحدش ولدي إذا أنت زي دقفك دما نايب حكي كالي بقى زي تكم زي تبقيس زرلو نايمن قصاص من أسياد فشل مقبر تقبر أنت دي كوينو ولا حنتي ترقم يقولون
نحنا من البات عبد السوشيال ميديا بسمعت يكون بسمعت يكون بزي رديت يكون بزي رديت كلمة صنيحنا كنكون نخيلنا إذا حج زلوا حج مسي زلوا وردوجن مخسر جبني إذا حج مسي زلوا وردو أنا يزمثل أنا مسيلي خاك على الزلني نزبل مع انقاف ترجمة يقولون من البعض قالوا أتندر عليهم أنا نتقال سامع انقاف هيك عايش تقال سامع كان تقال سامع انقاف ترجمة يقولون دي كابونا بوجن نزير بحوها تقال استي كتوقصوا قدني إذا حجي توسيد زلوا نابنت أحمد السناي كمون دهلاكينو ود الجام ود حجاج من توسخوا مالو صبوق وصاني نحنا سي مجمريا نحنا كنمثل لنا نحنا مجمريا أسلامنا كم أسلام بدولاتنا كم أسلام نحنا حادة إدكي كنا مسكرات حادنت كنقبر أين خلنا حادنت مالت حقي كنقبر ندرو خلنا مجمريا ناتنا حقي ناتنا حادنت كهلونا له زبل ما سيكتري خلها نزي زي مدقف من البات كالي أجندة لك كالي علامة لك كالي تلوخ لك كالي تفرح نقرأ لك زم سوات اليوم بقى نحنا نمثل مجمريا يبلو ندهر اليوم قدرات كل خالي نتقدرات كنملئ كنقربي نزل نمبر رحيقنا بمعد خوينا كنصرفو من كنا اسمن كنقانو يومن انت خوينا تسمت عمر كنعود ايكونن سلازي بزح قدرات كلهم خالي اما مجمريا ونقفهمه نقفتها انتا نرى تهويكم يا تبل نرى مالتي تلاب زحال على ميداناتنا اوردي نرى بزح سوا سمي امو نسخات هاوي كاملون أنا يتهاوى كل نسخة تهاوي خمس بالكتعون جرنرنا بزح جروبات يكون بتليفون يكون ده أمبر أنا تهاوي كم أمبر حما سقوم تواسدكم تبركال أيوة عنن حما تأخذ اللهم أي بالكل هجون إذا وسينو مزلو وسانة كلنا ببعضنا كنساتفو يزلنا كالي اسول كاي نحنا مس برقدنا حمدو اب طاولا كوف كتبل ندار خوينكا برقدنا حمدو مرحت له اكون له ناي منفست له كسا وايت هاوس خد حيل له اساقن عبي بصيكا زان اشتي زغبروا ابا تصصرنا دربينا كمي غيرنا خا أماريهم بسينا أتهاجر كا معنا كم تبصحنا أمينا مسعون كفيلنا بحسب نقالس كا حد مدرخ كن السجاجر تقدم مدرخ فترة مالو كلا مدرخ كن السجاجر دما أفتقدر قدام مدرخ كن السادف علنا إذا سؤال كا ننات كا ود حس كا تمالي بايتون هري تمالي جلن هري أفتي هري إذا نرى قديفنا حجي أبزلو مدرخ قريبنا إهين مهين لنا بكله جنزب زلو بجنزب حساب زلو بحساب قلبت زلو بقلبت مخري زخيل بمخري دعاء زخيل بدعاء أبز مدرخ زي كلنا حبيرنا أنت زي تساتفنا تسمت أمر كنعود عين خيالنا قبلكم خيال حجي جرين ريفولوشنالو قدم حجون بلو ريفولوشن نيرو نعون أب كديهم أيصنعني من البات تقالستيهم مسعون نيري أي تلمية ما يفلتني ينقفون جن نيري حجي جن بقى أتمنى إسي صنيحو تسيو صنيحو تأكيبو كل سروح يسرح له حجي زلمة أتمنى إسي دما ناتو سروح يسرح يقولما مست يسرح صنيحو من إسي كوفيلكا حدي حجراوي وعلى جركا حدا نخلت ياخا كوز دكا زخل حق جركا من سرعتك كم جركا تود سرعته مدقريون أيكون كالسي أنا كلهم كنت فلت زلكو سرعات دهر سرعات زمز
ንህዝብና ከመይ ገይሩ ከም ሓድር ዝኽእል ሕጊ እውን ብሓፂር ክህልወና እዚኣ ኩሉ ግዜ ዝብላ እያ እዚኣ ከዓ ኩላኹም ክትሓስቡን ኣለኩም ትማሊ ኣቦታትና ሃይለ ስላሴ ክብሉ ሃይለ ስላሴ ምስ ሞተ ደርጊ መፅኡ ደርጊ ጥራይ ምስ በሉ 30 ዓመት ንእስያስ ተሰኪሞም እንዳተቆትሉ ብእስያስ እንዳተቆትሉ ንእስያስ ተሰኪሞም መፅኦም 34 ዓመት ድማ ንህዝብን ሃገርን ድበት ቀይርዋ እዩ ፅባሕ ንጉ ድማ እስያስ ይፀላኢና ኢልካ መቀላስ ሰኢልካ ቃልስኻ ልክዕ ከምቲ ናይ ኣቦታትካ ይኸውን ዝብል እምነት ኣለና ስለዚ እዚ ዝካየድ ዘሎ ምንቅስቃስ ብሉ ሪቮሉሽን ከምኡውን ግሪን ሪቮሉሽን ድማ ሓበራዊ ቃልሲ ከመይ ገይሩ ይሰርሕ መጀመርያ እቲ ቀዲሙ ዝፀንሐ ከመይ ገይሩ ይፅበዮ እቲ ድሕሪ ዝመፀ ድማ ከመይ ገይሩ ይስዕቦ መጀመርያ ናትና ውህደት የድልዩ እዚ ግሪን ሪቮሉሽን ናይ ብሓቂ እንድሕር ስዒብና ክዕወት ይኽእል እዩ እቲ ሪቮሉሽን ድማ ንሕና እንተስዒብና ከዓ ክዕወት እዩ ክልተና ኮይና ከዓ ሓደ ንክልተና ሓገር ክእትወና ዝኽእል መንፈስቶ ሒዝና ነዚ ስርዓት እዚ ካሊእ ይትረፍ ብደገ እንተዘይስዒርና ብውሽጢ ጎስጊስና ከም ንስዕሮ ይኣምን እየ ስለዚ እዚ ግሪን ሪቮሉሽን ከምኡውን ብሉይ ሪቮሉሽን ከመይ ጌርና ኣብ ጣውላ ይመፁ ኣብ ጣውላ ክመፁ ግን እቲ ግሪን ሪቮሉሽን ሓድሽ እዩ ነዚ ሓድሽ ድማ ኣሕዋቱ ብዙሓት ተቃውሞ ይሪኦኩም ኣለኹም ስለዚ ሰዓብዎ ኣዕብይዎ ንስኹም እንተዕብይኹሞ ዝዓቢ ንስኹም እንተናኢስኩሞ ግን ክስጉም ኣይክእልን እዩ ገዛ ብምንታይ ካ ዝሰርሖ ብመንደቕ ብእምኒ እንተዘይብልካ ገዛ ክስራሕ ኣይትኽእልን ዓንዲ እንተዘይብልካ ገዛ ክተክል ኣይትኽእልና ስለዚ ዓንዲ ኩሉ እንታይ ዓንዲ ምስ ሓዝካ እምኒ ምስ ሓዝካ መሰረት ምስ ኳዓትካ ገዛ ትሰርሕ ስለዚ እዚ መሰረት ተበጊስዎ ዘሎ እምኒ ንኹኖ ገመል ንኹኖ ገመል ማለት ከምዚ ኣብ ልዕሊ እንታይ ሽሙ ዝስቀል ማለት እዩ ብትግርኛ ቁርብ ድኸም ኢልና ኢና ዓንዲ ኣብ ልዕሊ ገመል ዝስቀል እዩ ከምዚ ዝስቀል እዩ ማለት እዩ ከምዚ ሞራል ዶኹም ትብሎ ሞራሌ ከምዚ ኣብ ዚንጎ ዝስቀል ማለት እዩ ስለዚ መሰረት እንተድሕር ጀሚሮም ንሕና እምኒ መንደቕ ንኹኖ ኩረት ንኹኖ ገመል ንኹኖ ዓንዲ ንኹኖ እታ ገዛ ከዓ ከንሃንፃ ማለት እዩ እንሻላ በቲ ሕውስዋስ ትግርኛ ተረዲኹም ክትኮኑ ተስፋ ይገብር እዚ በቃ ሕጂ ብፍላይ እዚ ብሉ ሪቮሉሽን ወይ ከዓ ግሪን ሪቮሉሽን እንተፈሺሉ ህዝቢ ኤርትራ በቃ ንሓዋሩ ፈሺሉ ክተርፍ እዩ እታ ኤርትራ ከዓ በቃ ከምዚ ናይ ኣሜሪካ ኢንድያን ቀያሕቲ ህንዳውያን ከም ዝጠፍዎ ኣብ ኣሜሪካ ልክዕ ከምኡ ጠፊና ብካሊእ ተተኪኡ ነበርና ኮይና ክንተርፍ ኢና እቶም ዝተረፍና ድማ ባራዮ ኮይና ክንነብር ኢና እዚ ኣብለኩም ጣሓውኹም እዛ ርእቶ ናይ ዓየ ትውክል ንካሊእ ንማንም ኣይትውክልን እያ ወላ ብሓልሓል ሚድያ ትውርድ ወላ ብቲክቶክ ከውርዳ ንዓይ ትውክል ርእቶ እያ ኣዝያ ገጋ ርእቶ ኣለኩም ክትብሉን ሰባት መርሓባ ገጋይ ይቕበል ፅቡቕ ኣለካ እንተልኩም ከዓ ነቲ ፅቡቕ ወሲድኩም ከዓ ነቲ ፅቡቕ ውሰድዎ ነቲ ሕማቕ ከዓ ጉሓፍዎ ኩሉ ዝጉሓፍ ነገር የብሉን ኣብ ዝኾነ ሓሳብ ገሊኡ ትወስዶ ከዓ ገሊኡ ከዓ ትጉሕፎ ከዓ ነቲ ዘድልየና ንውሰዶ ነቲ ዘድልየና ከዓ ንጉሓፎ እዚኣ ክብለኩም ደሊ وقدام نقدمت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحن ننصر وشكرا